يا الله، راح تطلع لي صفقة نادرة ام ال poster. ندوس X. شوفوا، يا الله يا الله يا الله، نقول بسم الله ونفتح. راح يطلع لنا لاعب اسطوري. يا الله يا الله يا الله، بسم الله. oh my God، اوه، oh my gosh، شو اسمه هذا اللاعب؟ السرعة 8 8 9، وعي هجومي، وعي دفاعي ماكو، يعني هجومي هذا. شوف يا حبيبي، شوف ويلي مع الخطة مالتي، ويلي واعي بكل خانة. نروح نجيبه. تعال، وينك؟ هيانك هيانا قاتل. هذا ما يحتاج poster، من قاعد يتطور. oh my God، الحلو المشكلة اللي بيه يلعب صفحتين، ايمن وايسر. انا هذا محتاج الايمن. اويلي اويلي، خلينا نخليه بالله هنا مثلا. شوفوا، شوية نقربه حتى يسميه، يعني يقول بكيفك. باوع، نزلته هسه، هذا راح اوخره لامين يامان، خليته مكان لامين يامان. ايش قد صار؟ صار 100 هجومي. هنا الوحش هجومي، وهنا من هذا الزين. شوف يا حبيبي شوف. يلا، تحياتنا للجميع، اسمع، like، اشتراك بالقناة.